بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ما شاء الله. ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. ما شاء الله. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.